بيروت هي التاريخ، الحضارة، نقطة الملقى وواجهة البلد. خسرنا كتير وصار وقت نخلص يلي بقي. بيروت صارت مدينة عدائية قاسية على سكانها وزوارها. بيروت مدينة على البحر، بس سكانها مش قادرين يشوفوه. هواها ملوث وزبالتها موزعة بمكبات عشوائية. كبوا تاريخها بالبحر وطمروه، دمروا تراثها، استبدلوه بمباني بطون، وبدل أسواقها الشعبية زرعوا البنايات، سكروا الجنينات وعلوا أسعار الشقق ليفضوها من أهلها، وحولوا وسطها لمدينة أشباح. أنا بعرف إنه صرتم مقتنعين إنه هيبة الدولة مش قادرة تعملكم شي. أنا مثلي مثلكم عتلان هم، عتلان هم من النهار يلي رح يجوا ولادي يقولوا لي بدنا نفل. عتلان هم عائلتي، عتلان هم شغلي، عتلان هم مستقبلي، مستقبل ولادي ومستقبل لبنان. بس لازم نضلنا نجرب ومش لازم نيأس. أنا أكيد إذا حطينا إيدينا بإيد بعض نقدر نعمل هيدا التغيير يلي برجع هيدا البلد بلد مثل ما منحلم فيه. اليأس ممنوع، بعد في أمل. بدنا نحط خطة لنحل أزمة السير ونأمن نقل عام منظم. بدنا ننزل على البحر ببلاش وبلا ما نخاف على صحتنا. بدنا نلاقي حل لأزمة النفايات بخلينا نعيش بمدينة نظيفة. بدنا بيروت تكون مدينة عصرية متطورة تشبه شبابها، قادرة تخلق لهم فرص عمل وتكون على قد طموحاتهم. بدنا نحافظ على اللي بقي من المباني التراثية وندعم المصالح الصغيرة والمتوسطة ليستثمروا ويبقوا ببيروت. بدنا نظبط الجنينات ببيروت لتصير قادرة تستقبل كل الناس. بدنا بيروت عاصمة فيها محل للكل، شو ما كانت طبقتهم الاجتماعية. صار وقت نرد حقنا، صار وقت نآمن إنه قادرين نغير. بيروت بحاجة لكل واحد قرر يغير لتبقى بيروت.